السلام عليكم اعزائي التلاميذ. رجعنا باش نشوفوا لا بارتي 2 ديال هاد لو كور ونكملوها ونشوفوا لي زيون الايونات. وهادو خلاص الناس كيقراو في الكلاس ما كيفهموا حتى وزه. علاش مازال لي زاتوم سمعوهم العام اللي فات حتى لي زيون شي حاجه جديده، ولكن راه ليون راه هو لاطوم. الا فهمتي لاطوم غتفهم ليون. داكور، الناس اللي تصادفوا مع هذا الفيديو مباشره رجع شوف الجزء الاول او هبط غير لا ديسكريبسيون تحت غتلقى لي زاتوم اي لي زيزيون بارتي 1. تفرج ليها تفهم لي زاتوم تفهم معايا لي زيزيون باذن الله. دونك عطيني ودك مزيان ورقه وستيلو وتبع معايا مزيان. دونك ان نيون سي ان اتوم. صافي، انا باش تسهل عليا القضيه، الايون هو الذره، ليون هو لاطوم. داكور، لاطوم مناش قلنا كتكون من نوايو ومن لي زيليكترون، حتى ليون كيتكون من نوايو ومن لي زيليكترون. او جروب داتوم، يعني الايون يقدر يكون يا اما اتوم ولا بليزيور اتوم، يعني ذره او مجموعه من الذرات. كيا بيردو او غاني. الفيلم كامل كاين في هاد الفعلين هادو، غنشرحهم بالعربيه وديجا راه شرحتهم لكم في البدايه ديال الفيديو. هي الذره ولا مجموعه من الذرات اللي فقدات بالعربيه مشى ليها او لا اكتسبات ربحات تزاد ليها ان او بليزيور الكترون. مزيان، كتكون عندنا الذره عندها لي زيليكترون ديالها، عندها النوايو ديالها. في واحد الوقيته هذيك الذره كتحول ليون. داكوغ، ولكن امتى كتحول ليون؟ حتى كيمشي ليها شي حاجه ديال لي زيليكترون ولا كيتزاد ليها شي حاجه في لي زيليكترون. دونك هنا جو بارل سولمون دي زيليكترون. اتونسيون، ما كنهضرش على النواه. يعني لو نوايو دو لاتوم راه هو النوايو ديال ليون. فين كيكون الاختلاف ما بين لاطوم باش تولي ايون هو في العدد ديال لي زيليكترون. يعني ديما لو نومبر ديال لي زيليكترون ديال لاطوم راه ماشي هو لو نومبر ديال لي زيليكترون ديال ليون، يا اما كيتزاد يا اما كينقص. دونك سي باغ اكزومبل هذيك لاطوم ا بيردو مشى ليها، يعني اوتوماتيكمون ليون غيكونوا لي زيليكترون ديالو لو نومبر ديالهم صغير. الا كانت لاطوم ديالنا ا غانيي دي زيليكترون، يعني لو نومبر ديال لي زاتوم ديال ليون راه غيتزاد حيت راه اكتسبات. دونك يا اما كيمشي ليها كتفقد الذره دي زيليكترون ولا كتكتسب دي زيليكترون عاد باش تولي لينا ايون. اما الا كانت الذره جالسه مع ليها بها وبقاو لي زيليكترون ديالها هما ما كنهضروش هنا على ليون. وهنا كيكون واحد دي كونديسيون، واحد الشروط معينه هي اللي كتخلي لاطوم يمشيو ليها لي زيليكترون ينقصوا او لا يتزادوا. وهذا الشيء ماشي في المستوى ديالكم، يعني انت غادي تفهم بان الذره يقدر تكتسب elle peut gagner ou là elle peut par exemple perdre. هنا je parle de type جوج ديال الانواع ديال لي زيون. كاين لي زيون بوزيتيف كاين لي زيون نيجاتيف. كاين واحد لي زيون اللي كيكون عندهم البلس وكاين لي زيون اللي كيكون عندهم الموان. شوف معايا هنا كتبان لك ناقص، شوف هنا كتبان لك زائد. يعني لي زيون كنصنفوهم لجوج الانواع، كاين اللي فيهم زائد كاين اللي فيهم ناقص. صافي هادشي اللي كاين. امتى كيكون عندهم زائد؟ امتى فاش كتكون عندي ان اتوم او جروب داتوم كي بير ان او بليزيور الكترون. امتى كنهضر على ايون موجب؟ فاش كتكون الذره جالسه مع ليها ما بها وكينقصوا ليها كتفقد الالكترونات، يعني فاش كيمشيو ليها هنا كيكون ايون موجب. والعكس عاوتاني فاش كتكون الذره جالسه ولي الالكترون ديالها كاينين شويه كيتزادوا ليها، في هذه الحاله كنديروا ناقص، يعني العمليه معكوسه. دونك لورسكو لاتوم بير ان او بليزيور الكترون، فاش هي كتفقد لي زيليكترون كينقصوا ليها لي زيليكترون، في هذه الحاله كيكون عندنا ليون بوزيتيف. وفاش كيكون عندنا لاطوم جالسه مع ليها وما بها وتزادوا ليها اكتسبات لي زيليكترون تزادوا على العدد ديالها، في هذه الحاله كنديروا ناقص، يعني العمليه معكوسه. فاش كيتزادوا ليها ناقص، فاش كيمشيو ليها زائد. داك ليون فاش كيولي بوزيتيف كنسميو كاتيون، وليون فاش كيولي نيجاتيف كنسميو انيون. داكوغ، يعني مثلا هذا كيفاش داير نيجاتيف دونك كنسميو انيون. هذا كيفاش داير بوزيتيف غنقولوا كاتيون. ما نبقاش نقولوا دابا ايون بوزيتيف ولا ايون نيجاتيف، غنولي نقولوا كاين دي كاتيون كاين دي زانيون. لي كاتيون هما اللي كيكون عندهم بلس ولي زانيون هما اللي كيكون عندهم موان. وباش تفهموا هادشي مزيان عطيتكم اكزومبل هنا واكزومبل هنا، والله حتى غادي تفهموا ان شاء الله باذن الله. دونك عطيتكم ان اكزومبل داتوم داليمينيوم. حنا ديجا لاطوم داليمينيوم قلنا بان زد ديالها سي 13. ملي كنقول لك زد ديالها هي 13 يعني راه لداخل هنا شحال كاين من شحنه موجبه؟ كاين 13 ديال الزائدات.
يعني لي شارج بوزيتيف كاين 13. شحال يكون عندنا من الكترون؟ غيكون عندنا 13 الكترون، يعني هادشي اللي كيعطينا لو نومبر اتوميك. كيجي في الثمن كيقول لك شنو هي لا شارج دو نوايو. لا شارج دو نوايو غتجاوب لي انت مباشره، كنديرو زائد كنديرو او، هنا كنديرو العدد الذري. العدد الذري عندنا هنا هو 13، يعني النواه شحال عندنا من شحنه موجبه؟ عندنا زائد 13. صافي داك زائد او زائد او 13 مره هي زائد 13 او. لي زيليكترون العكس، لي زيليكترون شحال عندنا من الكترون؟ 13، وكل الكترون عنده شحنه سالبه يعني هي موان 13 او. ولا شارج دو لاطوم هنا دائما كتساوي صفر. علاش؟ حيت كنجمعوا لا شارج ديال النوايو مع لا شارج ديال لي زيليكترون كتعطينا لا شارج ديال لاطوم كلها. دونك سي بلس 13 او موان 13 او ايت ايكالا 0 كولوم. تري بيان. دابا هادشي درناه حنا في الفيديو الاول. راك دابا نشوفوا الليون. علاش هاد لاطوم ولات ايون؟ تبع معايا مزيان. شحال كانوا ديال لي زيليكترون هنايا؟ 13. دابا يا اما غنلقاها فقدات مشاو ليها نقصوا، او لا تزادوا ليها. غنحسبوا حنا شحال ديال لي زيليكترون. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. فوالا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دونك ولا عندها 10. شنو غادي نفهم انا؟ بان لاطوم دان لي مليون ا بيردو، فقدات شحال ديال لي زيليكترون؟ 3. يعني هنا غادي تفهمتها بحال هاد 3 هادو مشاو. شحال بقاو ديال لي زيليكترون؟ 10. شنو اللي غادي يكون تغير في هاد الذره باش تولي ايون؟ هو عدد الالكترونات. اما النواه هي نفسها. شحال من شحنه موجبه قلنا كاين داخل؟ 13 ديال الزائدات. 13 ديال الزائدات. مزيان. دابا ما بقيتش كنهضر على اتوم ولا كنهضر على ايون، باسكو 13 الكترون ولا فيها غير 10. مزيان. لا شارج دو نوايو، قلنا النوايو ديال لاطوم هو النوايو ديال ليون، يعني ما كيطرا عليه حتى شي تغيير، يعني هو نفسه زائد 13 او بلس 13 او. مزيان. شكون اللي غيوقع عليهم تغيير؟ هما لي زيليكترون. علاش؟ حيت هنا كانوا عندنا 13، هنا شحال ولاو؟ 10. دونك هنا ما تبقاش ناقص 13 او، غتولي ناقص 10 او. صافي. لا شارج دو ليون الايون هو هذا كامل. بغيت لا شارج ديالو كامل غنجمع هاد زائد 13 او مع ناقص 10 او. دونك غنديرو هي 13 او ناقص 10 او. هنا ما تكونش كتساوي صفر بحال لا شارج دو لاطوم، غتكون كتساوي 3 او، وبالضبط راه موجبه يعني زائد 3 او. فوالا. انا غادي نفهم بان لا شارج دو ليون تقدر تكون يا اما بوزيتيف يا اما نيجاتيف، وما عمرها كتساوي صفر. باغ كونطخ لا شارج دو لاطوم ديما كتساوي صفر. مزيان. بعد المره كيقول لك اكريفي لا فورمول دو ليون. الصيغه ديال الايون الرمز ديالو ولا لو سامبول ديالو شنو كندير؟ لو سامبول ديال ليون راه هو لو سامبول ديال لاطوم. لاطوم كنرمزوا ليها با ال، راه حتى ليون غنرمزوا له با ال، حيت هذا ليون داليمينيوم نفسه. غير هو كنمشي هنا بحال قلتي في الماط، كنمشي ليكسبوزون الاس وكنشوف الذره شنو عندي، شنو دارت؟ فقدات. اللي كنقول مشى ليها كنديروا زائد، العكس كنديروا زائد. داكور. الا تزادوا ليها اغاني كنديروا ناقص. وكنشوف انا شحال مشى ليها من الالكترون، شحال مشى ليها؟ 3. دونك كندير هنا 3. اولا ملي كنحسب لا شارج دو ليون كتخرج لي زائد 3 او، كندير 3 عاد الزائد، ماشي الزائد عاد 3. داكور. كنديروا لو نومبر عاد كنديروا لو سين. نشوفوا ليكزومبل الثاني وتخرجوا نتوما راسكم. عندنا هنا اتوم دوكسيجين. لاتوم دوكسيجين اي كومبوزي ديال نوايو وشحال فيها ديال لي زيليكترون؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. دونك زاد ديال الاكسجين سي 8. مزيان. دونك هنا راه شحال عندي ديال لي شارج بوزيتيف داخل النواه؟ 8. شحال ديال لي شارج نيجاتيف ديال لي زيليكترون؟ 8. دونك شنو هي لا شارج دو نوايو؟ هي بلس زد او، هي بلس 8 او. لا شارج دي زيليكترون هي العكس ديالها موان 8 او. لا شارج ديال لاطوم هي 0 كولوم. صافي مابقيتش غنضيع معكم الوقت. علاش؟ حيت لا شارج داطوم عاودناها 7000 مره، كنجمعوا هذه مع هذه، واصلا لا شارج داطوم ديما كتساوي 0. راك دابا نشوفوا شنو الفرق ما بين لاطوم دوكسيجين وليون دوكسيجين. كنلاحظ بان هنا هاد النقيطات اللي داخل هما لي زيليكترون تزادوا، الوغ هنا لاطوم ا غانيي اكتسبات، كانوا عندها دي زيليكترون وتزادوا ليها. لاحظ معايا هنا كان 8، حسب معايا دابا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. فوالا 11 تزادوا. دونك هنايا لا باردون، نورمالمون خصهم يكونوا 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. فوالا. دونك هنا كانوا عندنا 8، هنا غيوليو عندنا 10. دونك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. الوغ هنا شنو غادي نفهم؟ ان واحد جوج ديال الالكترونات تزادوا للذره، الوغ ما بقاتش ذره. لاطوم في هذه الحاله تزادوا ليها اغاني 2 الكترون، اكتسبت جوج. دونك شحال ولا عندها؟ 10.
واش النوايو هضرنا عليه؟ واش النوايو من لاطوم؟ اليوم ما كنهضروش على لاطوم، كنهضروا على لي زيليكترون. الوغ النوايو لا شارج ديالو غتبقى هي دونك شحال كانت لا شارج دو نوايو ديال لاطوم بلس 8 او تانا بلس 8 او. التغيير فين غادي يوقع؟ في لا شارج دي زيليكترون. لا شارج دي زيليكترون هنا كانوا 8 درنا موان 8 او، هنا عندنا 10 غنديرو موان 10 او. تري بيان. لا شارج دو ليون هي لا سوم ديال هادو بجوج، دونك غنديرو هي بلس 8 او موان 10 او. 8 ناقص 10 نورمالمون هي موان 2 او. كيفاش خرجت لينا لا شارج ديال هاد ليون؟ كيفاش دايره؟ نيجاتيف، دونك سي ان ليون نيجاتيف، دونك سي ان انيون. الا بغيت نكتب لو سامبول ديال هاد ليون كنكتب لو سامبول ديال لاطوم او، كنمشي للاس. دونك هنا الذره شنو دارت؟ اغاني زادوا ليها الالكترونات، كندير العكس، كندير ناقص، ها ناقص. وهنا كيبقى لي واحد العدد، شحال هي اكتسبات؟ حسب هذا اكتسبات جوج، دونك كندير هذاك العدد اللي اكتسباته. دونك ليون ديال الاكسجين سي او 2 موان. نقدر نميز ما بين لي زيون، دي زيون بوزيتيف اي دي زيون نيجاتيف، دي كاتيون اي دي انيون. ونقدر نميز ما بين لي زيون حسب واحد المساله معينه غادي نشرحها دابا. كاين ليون مونو اتوميك هو الايون احادي الذره، ايون بولي اتوميك هو الايون اولا الايون متعدد الذرات. فهمتي سميتو باين. ملي كنقول احادي الذره يعني هو كتكون فيه نوع واحد ديال الذرات. ملي كنقول ايون متعدد الذرات يعني الداخل ديالو كاين بزاف ديال الانواع ديال الذرات. دونك سي كوا ان نيون monoatomique, c'est un ion formé à partir d'un atome كيكون فيه نوع واحد ديال لي زاتوم. بحالاش؟ بحال O2-. O2- فيه غير O رمز واحد، فيه نوع واحد ديال الذرات ديال الاكسجين. دونك كنقول سي ان نيون مونواتوميك. Na+ سي ان نيون شحال فيه من نوع؟ فيه النوع ديال الصوديوم. هاد Na صوديوم. ما تقولش لي ان بوحده و ا بوحده باسكو ا مينيسكول يعني هذا كله نوع واحد. دونك شحال كاين من نوع في هاد لي زيون؟ واحد. دونك سي ان نيون مونو اتوميك. سي ال- هو ليون دو كلور، وهاد سي ال راه كله يلاه نوع واحد باسكو سي هي لي ماجيسكول ال مينيسكول. دونك سي ال كلها يعني ان تيب واحد ديال لي زاتوم. يعني فاش كيكون عندنا ايون كيتكون من نوع واحد ديال الذرات كنقولوا بان هاد لي زيون مونو اتوميك. شنو هو ايون بولي اتوميك؟ ملي كيكون عندنا ان ايون فورمي بار ان غروبمون دو بليزيور اتوم. يعني فاش يكون عندنا ليون فيه بزاف د الانواع ديال الذرات كنقولوا بان هذا الليون راه متعدد الذرات، سي ان ليون بولي اتوميك. دونك عندنا هنا SO4-. شحال من نوع ديال الذرات داخلين في التكوين ديال هذا الليون؟ كاين اس ديال لو سوفر وكاين او ديال الاكسجين، كاين جوج انواع ديال الذرات. دونك هذا سي ان ليون بولي اتوميك. NO3- كيتكون من النيتروجين وكيتكون من الاكسجين، جوج انواع ديال الذرات. دونك هذا ما غنقولوش ايون مونو اتوميك احادي الذره، ما غنقولوا متعدد الذرات، فيه بزاف انواع ديال الذرات. هذا عندنا H-O، كنشوفوا ديما الماجيسكول. ملي كيكون بزاف انواع كنركزوا على الماجيسكول. دونك هنا H هيدروجين وهنا عندنا O. H-O- سي ان نيون كيتكون من دو زاتوم، لي زاتوم ديال الهيدروجين ولي زاتوم ديال الاكسجين. دونك سي ان نيون تا هو بولي اتوميك. في لي زيكزارسيس كيعطيوكم واحد ليكزارسيس حامض، كيعطيوكم بحال هكا ال 3 بلس اكسيتيرا اللي فيهم زائد وحدين اللي فيهم ناقص، كيكلاسيهم في الطابلو. واش عندنا كاتيون ولا انيون؟ قلنا كاتيون كيكون ديما بوزيتيف والانيون ديما كيكون نيجاتيف. كتحط هذه في التمارين. كيعطيك عاوتاني كيخلط لك هاد لي زيون كيقول شكون هما لي مونو اتوميك اللي كيتكونوا من نوع واحد ديال الذرات، شكون هما لي بولي اتوميك اللي كيتكونوا من بزاف ديال الانواع ديال الذرات. وهادشي ساهل بزاف. كنتمنى لكم هاد الفيديو تعاودوها واحد جوج المرات ولا ثلاثه المرات باش هادشي ترسخ لكم في بالكم مزيان. في انتظار لا سيري ديكزيرسيس غادي تفهموا الدرس ديك الساعه ان شاء الله 100%. كنتمنى الشرح يكون نال الاعجاب ديالكم. الا كنتي اول مره كتدخل لاشين حاول تابونا، داكوغ، ديروا لايك الفيديو باش ان شاء الله نعطيوكم اكثر واكثر. تهلاو ليا في راسكم بزاف. ابخي بيانتو.